من أغرب الأسئلة اللي ممكن تسمعها في حياتك، هو النبي صلى الله عليه وسلم كان بيصيف؟ معرفش بيجيبوا الأسئلة دي منين، بس تابع معانا. السلام عليكم ورحمة الله. كتير جدا يظن إن حياة النبي صلى الله عليه وسلم كانت فقط قيام ليل وصلاة بالنهار وصيام ودعوة إلى الله وبس على كده، ومفكرين إن النبي صلى الله عليه وسلم كان رجلا مغلقا على نفسه، لا يترفه ولا يروح عن نفسه ولا يبتسم ولا يضحك ولا يهزر ولا يمرح ولا أي شيء خالص. لكن النبي صلى الله عليه وسلم في الواقع كان غير كده تماما. ركزوا معايا كده، الله سبحانه وتعالى اللي أنزل القرآن على نبي الإسلام صلى الله عليه وسلم قال له: وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا. ما تنساش انك تتمتع بالدنيا وكل ما فيها من خيرات ونعم أنعم الله عز وجل بها على العباد، بس بشرط: وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض. الله سبحانه وتعالى اللي قال للنبي صلى الله عليه وسلم: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. وجزء من المحيا وجزء من الحياة ان يبقى فيه ترفيه وترويح عن النفس، وفي قصص كتير قوي تبين الكلام ده في حياة سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. ان النبي صلى الله عليه وسلم كان جاد جدا، ايوه، وكان داعية وصوام وقوام، كل ده حقيقة، لكن في جانب ده كان النبي صلى الله عليه وسلم يمرح ويمزح. ما تقوليش بقى ما كانش في مصيف في عهد النبي وما كانش في بحر، يبقى الذهاب للبحر بدعة والمصيف بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يمرح، والنبي صلى الله عليه وسلم كان يروح ويرفه عن نفسه، واحنا دلوقتي نرفع عن نفسنا قياسا على اللي كان بيعمله النبي صلى الله عليه وسلم. تعالوا كده ناخد بعض الأدلة على الكلام ده علشان خاطر نقطع الكلام على اللي بيشددوا علينا الدين ويكرهونا في الإسلام. كلنا عارفين قصة النبي صلى الله عليه وسلم لما سابق السيدة عائشة رضي الله تعالى عنها، فأول مرة هي سبقته رضي الله تعالى عنها، وفي المرة الثانية كانت كبرت في السن فسبقها صلى الله عليه وسلم وقال لها: هذه بتلك. بل ورد عن الصحابة رضي الله عنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصنع لهم سباق الخيل. تخيلوا، بيجيب الخيل كده ويعمل لها سباق علشان النبي والصحابة يرفهوا عن نفسهم. فاحنا ايه المانع نعمل سباق ونعمل مصيف ونعمل كل حاجة بشرط ان هي تلتزم بتعاليم الإسلام. كلنا عارفين قصة سيدنا حنظلة رضي الله عنه لما قابل سيدنا أبو بكر وقال له: نافق حنظلة. قال له: ليه؟ وقعت في النفاق ليه؟ قال: نكون عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فيذكر الجنة والنار فنكون كأننا نراها رؤيا العين، فإذا خرجنا من عنده صلى الله عليه وسلم عافسنا الزوجات ولاعبنا الأولاد وعالجنا الضيعات. يعني كل واحد يروح يشوف حياته بقى مع مراته وعياله وأرضه وفلوسه وشغله. فقال أبو بكر: والله إني لا أجد مثل ما عندك. يعني أنا كمان أشعر بالنفاق، عند النبي بنكون شكلنا حاجة وبعد ما نطلع من عند النبي بنبقى شكلنا حاجة تانية خالص. وراحوا اشتكوا للنبي صلى الله عليه وسلم، فالنبي صلى الله عليه وسلم قال لهم في النهاية: ساعة وساعة، ساعة وساعة، ساعة تعبد فيها ربنا وساعة ترفه فيها عن نفسك، بشرط تكون في طاعة الله وبشرط ما تكونش في المحرمات. مش ساعة لربك وساعة لقلبك زي ما احنا عارفين، ساعة لربك تعبده والساعة التانية أيضا لربك بترفيهك عن نفسك، لأن أصل المسلم كل حياته لله سبحانه وتعالى. كلنا عارفين حديث النبي صلى الله عليه وسلم لما جاء ثلاثة يسألون عن عبادة النبي، فلما سمعوا عبادة النبي كأنهم تقلوها وقالوا: من منا مثل رسول الله؟ فهو الذي غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. فأحدهم قال: إني أقوم الليل ولا أنام أبدا، والثاني قال: وأنا أصوم الدهر ولا أفطر أبدا، والثالث قال: وأنا لا أتزوج النساء. فلما سمعهم النبي صلى الله عليه وسلم قال لهم: إني أصوم وأفطر وأقوم وأرقد وأتزوج النساء، فمن رغب عن سنتي فليس مني. سيدنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم الذي كان يرفه عن نفسه بمداعبته صلى الله عليه وسلم لزوجاته وأولاده، وكان سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم يمزح مع الصحابة لكن لا يقول إلا صدقا وحقا. النبي صلى الله عليه وسلم قال لسيدنا سلمان:
صدق سلمان. عارفين قال لسلمان صدقت في ايه؟ لما قال لسيدنا ابو الدرداء ان لربك عليك حقا ولنفسك عليك حقا ولأهلك عليك حقا فأعط كل ذي حق حقه. ومن حق النفس ان هي ترفه عن نفسها، ومن حق القلب ان ياخد فترة استراحة عشان يعبد ربنا بقوة ويتقوى الجسد ايضا على طاعة الله مرة اخرى. كل ده كان بيعمله النبي صلى الله عليه وسلم علشان خاطر يعمل توازن بين الجسد والروح، يعمل توازن بين العبادة والعادة. سيدنا الحبيب النبي صلى الله عليه وسلم كان يصارع ابو ركانة وصرعه اي غلب ابو ركانة في المصارعة. تخيلوا، والحديث حسنه بعض العلماء. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم كان يدخل البيت يجد السيدة عائشة تلعب بالعرائس مع البنات، مع صديقتها، مع صحبتها، والنبي صلى الله عليه وسلم يتركها تفعل ذلك. يا أحبابنا الكرام، الأصل في الترويح عن النفس هو الإباحة، فما أحل الله في كتابه فهو حلال، وما حرم فهو حرام، وما سكت عنه فهو عفو، فاقبلوا من الله هذه العافية. إذن الترويح عن النفس جائز. النبي صلى الله عليه وسلم روح عن نفسه بطريقته بما يتناسب مع عصره صلى الله عليه وسلم. المانع ان احنا كمان نروح عن نفسنا، نرفع عن نفسنا وعن روحنا وعن أجسادنا وعن قلوبنا، بس بشرط ما نغضبش ربنا وما نخرجش عن تعاليم الإسلام. ساعتها يبقى كسبنا الترفيه عن النفس وكسبنا كمان الحسنات، زي ما كان بيقول سيدنا معاذ بن جبل رضي الله عنه: إني لأحتسب على الله نومتي كما أحتسب على الله قومتي. والسلام.